السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد الشرف من الأخ العظيم. موضوع اليوم حول أحد معلومات، يعني أهم معلومات عند تنصيب السبلت. طبعا هذا الصورة قدامكم هو أحد الدروس القاسية التي عليك تعلمها في الحياة، لأن ليس الجميع يتمنى لك الخير. لما يجي ينصب سبلت أو كبريت، يجي يقول عمود مصلحته، يقول الغاز لما يسوي نصب تقول له أنا أسوي لي فاكيوم، هو ما يسوي، يقول مين خالف تنفيذ وخلاص. فهذا الشيء غلط إخواني. أكو R22 غاز R22 وأكو R410A. هذا 410A لازم يسوي له فاكيوم بالماطور، ماطور ثلاجة. الفني عنده، الفني المضبوط عنده يجي ماطور، يجي يطلع الهواء يسموه الهيدروجين داخل منظومة التبريد. هواء لازم الهواء يطلع من منظومة التبريد، بعدين تفتح الغاز. هذا في حالة نصب السبلت R410. اوكي اخواني. فهذا شيء مهم جدا، لانه انت تنصب مشتري جهاز 500,000 700,000، فانت تجيب لك فني. اول ما تتصل الفني يقول له عندك ماطور طلع سوي لي فاكيوم لو لا. اذا قال لك تنفيذ ما تنفيذ، هذا شيء غلط اخواني. وهذا غاز 410 يحتاج الى عملية فاكيوم